فاهم. علاش بغيتي تجي ماك؟ شغل زعما غاية الدعوة هنايا، ما قعدتش هنا نروح ليه، ما رحتش ليه نبقى هنا، mais ما نوليش l'Algérie، راك فاهم. ايا une fois لحقت هنا الغاشي قادروني، الله يبارك، وجداوه، ناس كازا، سيدي علي، ازمور، partout الشبيبة غاية. une fois تقول لها انا Algérien يقول لك رواح راك خويا، ماشي كيما تاوعنا مروكي، لا تخش مروكي ما تروحش عند مراركا، هادي حكاية ما كانش منها. ايا كي لحقت هنا كازا صبت الدعوة غاية، وراني نحوس على papiers، نحوس على جنسية مغربية، اذا يمدوها لي ما غدوه نقعد هنا. حوس على جنسية مغربية، اذا مدوها لي غدوه نقعد هنا، ما جابتهاش في الغربة نقعد غير هنا وخلاص. كيفاش درتي تا؟ كيف جيت على ال frontière حداده تاع تويسنت وجداوه مغنيه. جلالة الملك محمد السادس، دارك حاب تمد لي كواعط وجنسية راني هنا، ولا غير نقعد هنا ونحسب هذه بلادي. ها شغل راني في بلادي انا، une fois لحقت هنا واحد ما خسرنيش. كاش اللي يقول لك تا Algérien برا ولا كاع الغاشي قادروك، هذا يعطيك ماكله، هذا يعطيك.